شلون البطل مالتي؟ بطل شنو؟ شنو هالحكي؟ يلا الحلو مالتي، بس لا تضوجين. اي شكو ماكو؟ ماكو شي، انا رايحة. شنو قصة عيني، وين رايحة؟ صدق نسيت اقول لك، باكر اجيب امي ونجي لابوك اخطبك، شو تقولين؟ لا عيني، لا تجي تخطبني ولا بطيخ. صدق اقول لك، بيك اليوم قالبه وجهك وضايجه، على شنو؟ على حظي من دون البنات، وقعت بيك بس مشاكل. ولك شو تريدين من ذولا جماعة ماما؟ صبي له حليب، روحه ما حاميها، شو راح يحمل يحبها؟ تدرين بي انا احبك، والهو ما اخليه يطخك والله. مهدي، اتركني وبعد ما اريد اشوفك. ليش حبيبتي؟ مو انا احبك، شلون اعوفك؟ مهدي، اذا انت رجال اتركني وبعد لا توصلني. ها، وصلت للكرامه مو؟ ولك انا صح احبك، بس اذا توصل للكرامه الحب والنعال. انا رايح. حبيبي، ايش بيك؟ اشاقه وياك، هاي كذبة شرشبيل. قصدك كذبة اربيل؟ اقصد ابريل مو؟ بس دير بالك بعد عيديها، اذا عدتيها عوفك بعد. صار حبيبي، بعد ما اسويها. يلا قدام للبيت، على مود باكر اجيب امي ونجي لهذا ابوك العاوي على مود اخطبك. يلا. صاحب بيتي.